السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، قبل مشاهدة الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك للفيديو فضلا وليس أمرا. رابط قناة التليجرام تلقوه أسفل الفيديو بصندوق الوصف والتعليق المثبت، مختص بأخبار وزارة التربية وجميع الملخصات والحذوفات. أتمنى من الجميع الانضمام بها. طلابنا الأعزاء، في خبر عاجل وردنا قبل قليل، مجلس الوزراء يقرر إعفاء المدير العام لتربية الرصافة الثانية من منصبه. وفي خبر عاجل آخر، رئيس الوزراء يوجه بأن يكون يوم 25 كانون الأول الجاري عطلة رسمية بمناسبة أعياد الميلاد. رئيس الوزراء أيضا وجه بأن يكون 26 كانون الأول الجاري عطلة رسمية لأبناء المكون المسيحي. يعني الآن أصبح يوم 25 عطلة عامة، ويوم 26 من الشهر الجاري نفسه عطلة رسمية لأبناء المكون المسيحي فقط. يعني ما تشمل يوم 26، ما تشمل العطلة الجميع، جميع المكونات. طلابنا الأعزاء، هواي قنوات جاي تنشر على تكييف المناهج، خصوصا لصف السادس الإعدادي بفروعه كافة، وخاصة اللغة العربية. لحد الآن ماكو أي كتاب رسمي، ماكو أي قرار رسمي من وزارة التربية أو مجلس الوزراء بخصوص هذا الشيء. يعني كل الأخبار اللي جاي تتحدث على تكييف المناهج هي كاذبة أو مزيفة.